اللي تسمع فينا تعرف نحطوهم في ال contexte. السيد هذا ومزوج دوكا نسمعوا la réponse تاع هادي اللي كان يعرفها قبل ما يتزوج. يلا OK. السلام عليكم. bon انا الطفلة اللي هضر لكم عليها عيط لي جاي صارحني قال لي بلي تزوج، ما نكذبش عليكم. bon غاضني الحال بزاف خاطر كان حب حياتي، يعني 10 تاع 8 سنين quand même. mais كاين حاجة demanda مني نكون sa deuxième femme، جاتني صعيبة mais ما قدرتش نقول له لا لا. قال لي ندير لك دارك واحد كون عدل بيناتكم. هذه هي، قبلت والباقي على ربي سبحانه. كمال راهي قابله تكون واش راك تسنى؟ راهي قابله. وشنو يعقد؟ راني قابل انا ثاني قابل ولا كيف؟ راني امام ما والو. وشنو هو ال conseil اللي تمدو sincèrement كمال؟ والله يا خويا لو كان كاش ما ن conseiller روحي بالك déjà. mais هاد المرة puisque راهي قابله بهاد السيد تكون deuxième épouse، الله يعاونهم الله يسعدهم. هذا ما كان qu'est-ce qu'on peut dire plus que ça. ايوا هادي جا ال technicien تاع ال son لطفي في خاطر لطفي. voilà. mais كيفاش توقعوا la réaction تاع la première؟ باش كيش la première je pense المهراز كلشي يلعب je pense مهراز opération مهراز. Oui. كاسرونه المقله كلشي. mais bon déjà il préfère هو باش ما يخليش الاولانية وال deuxième راهي قابله انها تكون deuxième et tout le monde est content à part la première. بالك ما تكونش راضية mais bon لازم يقنعوها باش تمشي في المخطط هذا. كيف يزيدوا ثاني l'essentiel الا مشات له هكذا وقبلت له الاولى وقبلت له اخا ربي يهديه ربي يهديه. voilà parce que السيد ماهوش يسرق ولا دار حاجة ماشي مليحة. bien sûr bien sûr هذه هي والقلب ربي يهديه. القلب ما يهوى ياك هكا نسيم. بصح ثاني القلب وما يهوى. صح القلب ما يهوى، القلب ما يهوى. خويا حويدق دقيقة نسقسيك حاجة. جبت معك mandole؟ لا موندولين هاي موندولين. خليتها حطيناها في الماء باش تولي mandole من بعد. جبنا موندولين انا نربيوها.